سير هنايا شي راني مهرس. هذه ديما فيه. راني كنصورك هادو. صور. نتعرف على الحباب اللي كانت غنوريها لهم. هاد البانيو هادي يمكن مهرس. تهرس واقيلا. يمكن مهرس. حتى لحد نشري واحد. شتو سال ما يمكن. الراس. شوف كلشي تحيد غير من الراس ديال من هذا. يعطي السلام. السلام اخوتي المشاهدين، كي درتو لاباس عليكم، كي بقيتو مع صحيحتكم، كي بقاو وليداتكم. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا في صحة جيدة يا العزاز الغاليين. واليوم راني جيت نشارك مع خوتي العشاء د وليداتي. راهم تيجيو بكري، تيجيو مع 6، خصني نبداو نطيب. نطيب بكري اخوتي، دابا تكون 4 دابا. 4. 4 خصني نطيب بكري باش تيجيو، اي تيجيو راهم تيتغداو خوتي مع 12 و 12 ولا يجيو الكاسكروط ويتعشاو بكري. ولا بعض المرات يقصروا ولا؟ لا ما يقصروش هاد الايامات. السي محمد يمكن chargé باش يسافر. وسي العربي يجي بكري، قال لهم المهم ما كاينش، مازال ما خدموا لهمش ال commande اللي يقصروا عليه. واللي كان نديرو مع العزاز الغاليين. ودابا ندير عشات وليداتي، وكنتمنىكم تقبلوا عليا وتشجعوني وتوقفوا معايا. عارفين خاصكم يطو غير بوحديتها كتبان العربي اللي كان تيبان معايا مشى مسكين العمل ديالو، الله يوفقو ويوفق الجميع وليدات الجامع، الله يعاون كل واحد. السلام عليكم متتبعين ديالنا، تبارك الله على المغاربة اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، والاخوة الجزائريين داخل الوطن وخارج الوطن، وكل الشعوب العربية. واليوم راكم مع ميطو. شنو غتشاركي معاهم؟ راني مريم تنحمسها تبان معايا، وكنبغيكم تخليو لها كاز شوية فوق. كنبغيكم تحمسوا مريم بالكومونتيرات الزوينين، متى تلقاكم خلي الكومونتيرات الزوينين كتحمس، خصكم تحمسوها العزاز، خلي لها كومونتيرات زوينين باش تبان معايا وتعاون خالتكم يطون واللي درنا نشاركوها مع العزاز. وكنتمنىكم تقبلوا علينا وتشاهدونا، وراكم مشاهدينا وبلا بكم راه ما كاين والو. وشكرا لكم. ودابا رانا نصب جاب لي العربي بيبي خوتي، ولكن جاب غير الصدر شويت منه وبقى هادشي هذا. قلت ما شوف العربي تفكرش تيجيب، كيقول لك ما كيجيبش. الا جاب لي غير الصدر، جاب لي 3 كيلو ديال الصدر، 4 كيلو جاب 4 كيلو. ديك النهار شوية من نهار ما صورناش، الله يشوي ديالكم. ما كانش لا يصورني باش ما شاركتش معاهم. راكم عارفين خص التصوير اخوتي اللي كانوا جاو حتى الليل لقاوني مشرم ليها غير الشويان، غنشويه غير معاكم في الشوايه. قلت انا خصني نشارك معاكم كلشي. دابا كما كتشوفوا العزاز غنقرب الثومه. ما معطرش، دابا نعطرو وردو يتشحر مزيان، عاد ندير عليه المعدنوس والبصله باش يشرب اخوتي العطريه ديالو باش يجي بنين. وراه رقات وفي الحامض وفي الخل وفي الكعبة. لا قلت خصو يشرب العطريه ديالو. اللي درتها كنشاركها من هاد البولات نقصتها مرفقي، واللي درتها العزاز كنشاركها مع العزاز والحباب ديالي والعائلة ديالي. الله يخطيكم على اختكم يطو. بكم العزاز راني مشجعه وبكم راني واقفة. ودابا ندير اخوتي غير عطريه وردو يتشحر كما كتشوفوا الخرقوم. تجي تبدا مشي كتيمير. هانتوما الحق اخوتي الخرقوم. سكنجبير كما كتشوفوا معايا ديال السكنجبير. معلقه ديال الابزار، كيف هاد اخوتي، ونشحرو غير في الماء وما الزيت. تشحر غير في الماء، غير في الماء. الزيت اخوتي الا شحرتو فيه غندير مليحة بعدا، غنسيب مليحة. الا شحرتو في الزيت يشيط، نشحرو غير في الماء تيشرب العطريه ديالو، وعاد ندير له الزيت والبصله والمعدنوس. ودابا العزاز راني كنغسل الفلفله باش نشويها. هي فايته الشاشيه راكم عزاز. انا ما كنبغي نشويها تنغسلها دابا باش ما تنوليش نغسلها، باش كتجي هذيك التكتوكه ديالنا زوينة وبنينه ولا زعلوكه. ملي كتشوي ما كتغسليهاش؟ ما نقوليش نغسلها باش ما تبساليش. وانتم معايا الحساس ديالي الحباب. وانا نطلع نشوي. جيب لي الله شنو دابا العزاز، زيد لهنا السي طيب. هانتوما العزاز شحرتو مزيان، شرب العطريه مزيان قبل المويه والعطريه. ودابا ندير كاس الزيت ديالي، كاس الزيت باش خوتي ما درتش الزيت باش ما تشيطليش العطريه، حيت مولفي انا تنشرمل الدجاج عاد تندفعو في فريكو. مريم لقاتو bébé شوينا منو قالت هذا نشويوه، ودابا بغيت نطيبوه طيبتو في الشرموله هي اللي مويها والعطريه شرملتو. دابا ندير له درت الزيت وندير البصله والمعدنوس. كلشي الحباب راه تيعرف يطيب وكلشي كيعرف، غير حنا اللي درناها كنشاركوها مع العزاز. هذا هو الروتين ديالنا، اللي درنا وجعلنا غير نجلسو نهضرو معاكم. كنتمنىكم تقبلوا علينا. ودابا عاوتاني غنخليه يتشحر مزيان هاد البصله والبيض. ودابا العزاز راني كنقي les haricots نخضر بيها. شي كيقولوا les haricots، شي كيقولوا الجلبانه، اللوبيا. اللوبيا كيف كيف حنا كنقولوا لهنا les haricots. هانتوما العزاز حتى نهار الحد انت هي غزاله ما نقولكمش العزاز، والله الا زوين. 160 8 دراهم. انا كتعجبني القناريه. هاد السيمانة كاع ما جبتي كاع. ما بغيتش نجيبها، جايب les haricots. تقولي لي جايب les haricots جايب القناريه، تبقى عليا جبتي خضرة بزاف. اللفت كون كاع ما جبتي، ما تبغوش ياكلوا بيه. تعجبني انا بشي. والكرانتي جبتي اللفت والكرانتي ياكلوا بيه. ديك القرعة ديال الندويزه. هذا راه ما كانش كاع ياكلها السي محمد ولا دابا ياكل. ما ديروش فيها بطاطا. لا هي بزاف، بس بطاطا هي تجي بزاف. والفلفله هو شوية. انتم راكم طيب شوي الفلفله. تقولوا شي طيب ما خدامش. طيب كيعرف يشوي وما كيعرفش يعاوني، غيخلي لي زماني ويحفظوا لي ربي. حفظك ربي ليا. خليك تاج فوق راسك، خلي لكم حتى نتوما الازواج ديالكم العزاز وخليكم. الله يشافيك ويعافيك يا رب. والله عندي الفران في الدرج اخوتي. كنضيق في الدار صغيرة لا دير الفران ودير الثلاجة راه، وهذا في الباب والله. عاد نبدل ال système ديال هذا ان شاء الله. ان شاء الله طيحوا هادشي كامل هنايا، وهذيك الساعة 9 الكوزينة كنقول ان شاء الله ندير كلشي قدامكم العزاز. ودابا خوتي راه طاب ال bébé غندير الخضرة. هذاك الشيء العزاز وكلشي راه تيعرف يطيب. المهم حنا كنشاركو معاكم، كنتمنىكم تقبلوا عليا. راني درت فوق هاد المطاش حطيتها لاخوتي، كانت من فوق ندير لكم تلاقوا هاد المطيشه ونكبوا على هاد المريقه. هي les haricots، عندك les haricots، عندك القناريه واللفت وخيزو، ما تكثرولهمش المرقه. وعلاش ما كتكثرش المرقه؟ حيت هي تطلق الماء، الماء بزاف كتبغي تشرب. ندير لها غير المريقه ديالها دغيا طيب فيها. دابا كاش كتخلطها زعما كلها المليحه والعطيريه كلشي. خلاص حتى الطباخه ديالي زماني. زمانتي ماشي زماني. زمانتي ايوا هي هذيك زماني ولا زمانتي راه بحال بحال. هذه زماني انت زمانتي. نتوما كتشوفوا الفلفل اللي كنت شويت له هي هذه ياك، وقرت المطيشه وغادي نسخيتي. قررت مطيشه خوتي وراه عاد جا دابا مشيت تخليه جا. كان واحد الشغيب مشيت قليتو وجيت. نتوما الحباب مطيشه قررت مطيشه. نتوما انا مطيشه ديال التكتوكه كنحيد لها الزريعه باش ما تجي تطلقليش الماء، تنطيبها بلا ما بلا والو. قولي قولي كيفاش قلتي؟ المطيشه ملي تنديرها بالفلفله ومطيشه التكتوكه تيقولوا لها. كنحيد لها الزريعه كاملة، كنخلي غير مطيشه. نحيد لها الزريعه باش ما تجيش حامضه، تجي ما نقول لكمش اخوتي، الفلفله غسلوها عاد شويوها، نقيتها من هذا. غسلوها عاد يشويوها. عاد يشويوها تجي بنينه، تجيش باسله. ودابا غنفطرها كما كتشوفوا، نص معلقه ديال الكمون. نص معلقه. زيد. ولا غير البنيتات الصغيرة مولا هما اللي حتى العيالات كاين اللي تبارك الله عندها الخدامة وداك الشيء كطيبش بزاف، كتلقى غير الخدامة كطيب لها، واحد النهار تكون بوحدها طيب راسها. كاين تبارك الله اللي خدامين وموظفات وهذا. كيعجبهم الطياب خالتهم يطو. كاين اللي موظفات ما تيخدموش هذا الشغل بزاف، تلقاهم في العمل ديالها بزاف. الله يعاونهم. مساكن تلقاهم انهم تيجيو تلقاو الماكلة غير طيبة من الخدامات ديالهم. وتحية للخدامات مساكن اللي تيخدموا. درت انا شنو بقى من بس يجيبهم ولادي تيحطوها مع البصاره ومع هادشي هذا. بس غير شوية خوتي حارة، وعندي مزوده راني شوية، وزيت العود هذا هو اللي كيتقنص التكتوكه ديال الفلفله وما طيش. زيت العود صافي خوتي، ما ندير لا مالي ولا طيب، غير في هاد الزويته وعاد ندير عليها الفلفله. هانتوما طابت غير في الزويته وكتعطل كاع. دابا ندير الفلفله. ما كانتش هذيك الطابله ولادي لابد هذه. كتفكر المرحوم الله يرحمه لباك. الله يرحمه، هذيك هذه والقرعه البيس. الله يولي برحمته يا رب. الا ما كانتش هذه ما ياكلهمش معاك. الا ما كانتش هذه ما ياكلش. باغتي كتعجبو بالبصله. شنو الدم؟ bon الشلاضه الا ما كانتش بالبصله ما ياكلها لهمش. تكون حارة والخبز محروق. والخبز محروق مكرمله. الله يرحمهم، الله يرحم جميع المسلمين يا وبقاو معنا ان شاء الله حتى الاخر الفيديو ان شاء الله. ها انتم اخوتي زيد انتم العزاز وجربوها وردوا على خالتكم العزاز الغاليين. انا حطيت العشيوه لوليداتي اللي كتب الله اللي شاركتو معكم ال haricots بال bébé، وفليفله قليتها ها هي اخوتي، والتختوخه اللي درتها معاكم والتيشينات نتوما مالين الخير والخمير. وهذا هو الروتين ديالنا العزاز اللي درنا. كنشكر مع العزاز الغاليين، شكرا لكم على الدعم ديالكم والوقوف ديالكم، شكرا لكم بزاف. ودابا ما نقول لكم غير نودعكم العزاز، شكرا لكم وبالسلامه عليكم. السلام عليكم.